بتمنع الفاستنج هايبو جلايسيميا. واحد فاست مستارد هيجيب الليبيدز منين؟ مخزوناته الداخليه. بريك داون اوف تاج هيطلع في الدم حاجتين، فري فاتي اسيد وفري جليسرول ابو 3 كربونات. يروحوا مثلا للليفر او الكيدني اللي هي اورجنز جلوكونيو وعايزين نعمل جلوكوز ونوزعه. لسه قايل حاجه، الفاتي اسيد اوكسيديشن في الميتوكوندريا بتطلع بالاكسده الطاقه اللازمه لجلوكونيو جينيسيس ويتفتتوا الميني مولكيولز اوف. هل بيدي جلوكوز ولا كيتون بادز؟ العيسى ايه؟ هو الاسيتايل كوي كام كربونايل؟ كربونتين الاسيتايل كوي ده ماليش دعوه بيه، كوي ده فيتامين. اسيتايل هو الكربونات، كربونتين. لو الفاتي اسيد مثلا 20 كربونايه يدي 10 مولكيولز. ما هو 10 في كربونتين دي كام؟ 20. 10 في كربونتين 20. الحمد لله. ولا واحدة من 10 هتدي جلوكوز، هيدوا كيتون باز. إلا إذا لو كان فردي الكربونات و10 في كربونتين ب20، آخر 3 كربونات في الأود نمبر فاتي أسيد ما اسمهمش أسيتايل كوي، بروبيونايل كوي، أو ده الحتة الوحيدة اللي هتدي جلوكوز، إن في طريقة لتحويله إلى ساكسينايل كوي هيدي ادام ده كيربس، يبقى بعد كده مع كوس الجلايكوليسيس يدي ايه؟ جلوكوز. يبقى بروبونايل كوي ده بيجي من مصدرين، اخر 3 كربونات في اجساد الاود نمبر فاتي ايه؟ اسيد، ومن خلع امونيوم امينو اسيد اسمهم ايه؟ فيم وثريولين، فالين وايزوسيميثين وثريولين. طبعا الكلام ده شكله اكاديمي، لكن بعد كده لا تطبيق في الفايت. وانا بحاول ده اعمل ده. حد فاكر التحويله دي كان في مركب في النص وسيط مؤقت ايزومر الساكسينايل كوي، كان اولها فيتامين واخرها فيتامين. كوي ايه المركب مؤقت وسيط؟ كوي كوي ميثايل كوي. مين الفيتامين في الاول؟ بايوتين. مين في الاخر؟ لا تطبيقات. بايوتين ديفيشنسي بيتراكم ببرونايل كوي اللي هو كام كربونايل؟ يعني شبه الاسيتايل كوي، يعني يخش بداله في الكيربس ويوقفها. فالاسيتايل كوي يتراكم كل الوقت ويدي كيتون بادز كل الوقت. كونجنتال كيتو اسيد دوز اوفر رش كيتون بادز يعمل اسيدوز في الدم. يبقى تاني ديفيشنسي بروبونايل كوي كاربوكسيليز او بايوتين، يبقى ساعتها بروبونايل كوي يتراكم شبه الاسيتايل كوي بس ده 3. يخش بالاسيتايل كوي في الكيربس يوقفها في الليفر، فده ما يخش كيربس يدي كيتون بادز اول ذا تايم مش بس في الصيام. كيتو اسيدوز كان في امراض الكلام ده. حد فاكر ديفيشنسي بي 12 مش هوصل للبروبونايل كوي، لكن مين هيزيد في الدم ويطلع وينزل في البول؟ كان اسمها ميثايل مالونايل اسيديوريا. فشخص ان عندك بي 12 علامه من علامات البي 12. طبعا بي 12 ديفيشن حاجه ثانيه اسمها برونيشيا سانيميا، لكن العلامه ميثايل مالونايل اسيديوريا. يعني هل لما اقول اخر 3 كربونات في الاود نمبر فاتي اسيد، اخر 3 كربونات، يبقى ده مصدر قوي للجلوكوز ولا ضعيف؟ لان معظم الكربونات ما ادتش جلوكوز، زائد ان اغلبيه الفاتي اسيد في جسمي زوجي الكربونات وليس اود نمبر ده قليل اصلا، فده مصدر ضعيف للجلوكوز على فكره. بس في مرض مهم يعني بروبونايل كوي كاربوكسيليز ديفيشنسي او بايوتين ديفيشنسي، كونجنتال كيتو اسيد، جليسرول ده يدي جلوكوز. الجليسرول 3 كربونات كلهم كحولات. ده الاول احبسه جوه الخليه باي فوسفوريليشن بانزيم اسمه جليسرول كاينيز موجود في الليفر اند كيدني. حد يقول لي بقى جليسرول كاينيز يعني جبت الفوسفات منين؟ تحول الى يبقى المركب اسمه ايه دلوقتي؟ جليسرول. اكيد بدل الجليسرول يبقى اسمه جليسرول 3 فوسفات. حد يقول لي جليسرول فوسفات ده في خطوه واحده احوله مركب من بتوع الجلايكوزيس امشيها بالعكس الجلوكوز.
دهب لا مش جليسرالدهايد. دهب ده. شيل الشيتين من قلبه. موديه هيدروجينيز ريفرسبل، يشيل ويحط ريفرسبل اللي هو اسمه ايه؟ جليسروفوسفيت دي هيدروجينيز. اشيله مع الناد. حد عارف لو شلت الشيتين من قلبه وطلعت ناد اتش بلس ما تبقى قالت اسمه خلاص دهب بتاع الجلايكوز، يعني مش جليسرالدهايد، دهب اهو. الشيتين من قلبه يتفضل دبل بوند داي هيدروكسي اسيتون فوسفيت دهب. امشي جلايكوز بالعكس جلوكوز. ده دي هيدروجينيز. لا ثانيه واحده، الجلوكوز كام كربونايه؟ 6. والذهب كام؟ 3. لان الجليسرول اصلا 3. ينفع ابو 3 يدي ابو 6 ولا 2 مولكيولز؟ يبقى كل حاجه ماشيه اتنينات. 2 دهب. واحده تفضل دهب زي ما هي والثانيه بالايزوميريز تتحول لاخوه جليسرالدهايد تريفوسفيت. هنركب الاثنين على بعض وامشي جلايكوز بالعكس الى خسرت كام اتي بي؟ هو كاينيز ده هتعدي عليه مره واحده ولا مرتين؟ ماينس 2 وتقول زي كتاب الاسم خسرنا 2. ومعلش بقى تتغامض وتغمض عينيك ان في مكسب هنا ومرتين بنغمض عينينا عليه، وده خطا معلش كومن. ونقول كده الجليسرول يعمل جلوكوز نخسر 2 اي تي بي عن طريق الكاينيز ده مرتين يعني. بس طب استغربوا، طب ازاي بنكسب ولسه الجلوكوز لما يتوزع ويروح للبرين لسه هيطلع؟ يعني ازاي في الليفر تكسب والبرين لسه هتكسب؟ تكسب وتكسب يعني مثال بديهي يعني، حتى لو في خطأ شائع هنا يعني. اكسب ليه؟ اصل انا عامل جلوكوز فروم فات، والدهون مشهور عنها طاقتها اعلى من الكربوهيدرات. تحرق جرام فات تطلع كام كيلو كالوري؟ 9. لكن تحرق جرام كربوهيدرات تطلع 4 كيلو كالوري. فاكسب واكسب لان الدهون طاقتها اعلى من مشبعه بالهيدروجين على الاخر بتبقى. ايوه جليسرول ماله؟ مالوش دعوه بيه؟ يعني انت معتبره ان الفاتي اسيد ده ليبيد وجليسرول از نوت ليبيد. انت قلتي كده؟ معتبره الفاتي اسيد ليبيد وجليسرول از نوت ليبيد؟ البروتينز مالها معلش؟ اللاكتيك هو اللي الى جلوكوز ماينس 6. اللاكتيك والامينو اسيدز قلت هتخسرني بعد كده طاقه وانا بتخلص من سميه الامونيا بايوريا سايكل 4 تي. بتقارنيهم مع الليبيد؟ مين بقى ياخد اكتر وياخد اقل؟ الفاتي اسيد بياخد اكتر ايه؟ بس producing energy not consuming. مش هيدي جلوكوز، هيدي حاجه ثانيه اسمها كيتوزونز. مالها؟ بتبقى زعلان في طاقه اعلى طبعا. ده الراجل ده لسه هيدي طاقه وده هيكسبني ويكسب الدهون طاقتها اعلى من الكربوهيدرات طبعا. عايز اشوف الريجوليشن. انا حد يقدر يبقى لي اسماء الريجوليتوري انزيمز الاربعه اللي بتكتبهم من شويه؟ بيبسي كي وباربيز كاربوكسيليز. بيبسي كاينيز. بيبسي كاينيز. واثنين فوسفاتيز اسمهم ايه؟ واحد فركتوز واحد. ايوه فركتوز 1 و6. والفوز 6 فوسفاتيز. واخر فوسفاتيز هو جلوكوز 6 فوسفاتيز. خلي بالك انا بشرح في المراجعه دي ستيبس وريجوليشن، ما بشرحش امراض مع الامتحان كله ايه؟ بس لو قلت لكم عندكم كيسز محلوله. هنا في كيس ورا الجلوكونيوجينيسيس اسمها لاكتيك اسيدوزيس. لو باظت الجلوكونيوجينيسيس في الليفر او في الكدني يحصل حاجتين: فاستنج هايبو ويتراكم اللاكتيك في الدم حوالين الجلوكوز. لاكتيك اسيد. طب حد فاكر ايه اللي يبوظ الليفر فيبوظ الجلوكونيوجينيسيس زي ايه؟ هيباتايتس. انت ما بتتكلمش على بوظت الجلوكونيوجينيسيس، انت بتتكلم على اوفر برودكشن اوف لاكتيك. ما هو اسباب اللاكتيك اسيدوز حاجه من الاثنين: يا اما اللاكتيك بروديوسد اعلى من الطبيعي،
يبقى اليوتيلايزيشن اقل من الطبيعي اللي هو تحويله الى جلوكوز. فانا بتكلم دلوقتي على تحويله جلوكوز، بقول لو بوظت الجلوكونيوجينيسيس في الليفر، فاستنج هايبوجلايسيميا ولاكتيك اسيد دوزز، فبدور على ايه اللي بوظ الليفر، ايه اللي بوظ الجلوكونيوجينيسيس. نعم. خمره مزمنه. هيباتايتس. فايرال هيباتايتس. امراض وراثيه. في مرضين، جلوكوز 6 فوسفاتيز ديفيشنسي وديفيشنسي فراكتوز 1 6 بيس فوسفا، وحاجه رابعه. يبقى فايرال هيباتايتس، خمره مزمنه، كرونيك الكوليزم، امراض وراثيه هنا وهنا. والحاجه الرابعه باخد دواء انهيبيتور للجلوكونيوجينيسيس بس خدت اوفر دوز. ومين دول الناس اللي بياخدوا ادويه تو انهيبيت جلوكونيوجينيسيس؟ بتوع دايابيتس عشان يقلل الجلوكوز في البلازما، بس اخد اوفر ايه؟ دوز. ميتفورمين دواء مشهور في السوق، اللي ياخد ميتفورمين بكميه كبيره ده انهيبيتور للجلوكونيوجينيسيس، فهيحصل له فاستنج هايبوجلايسيميا ولاكتيك ايه؟ اوفر دوز من الدواء. والميتفورمين لازم معلومات عامه عندكم بيشتغل ازاي؟ انكابلر، يشتغل على الليفر انكابلر. يعني ايه؟ يعني يعمل ايه؟ يخليك في الالكترون ترانسبورت تشين تطلع اتش بي اقل وحراره بداله، والجلوكونيوجينيسيس عايزه اتش بي وما تشتغلش بالحراره، عايزه ايه؟ اتش بي، فيبطئها لك فعلا. ويبقى لازم اللي ياخد الدواء ده اصلا الليفر بتاعه يكون ايه؟ سليم، ما فيهوش فيروس ولا حاجه، عشان بيقلل فيه برودكشن. يعني لازم الليفر بتاعك يكون ايه؟ يستحمل دواء زي ده. لو خدت منه اوفر دوز يعني نيبت جامد الجلوكونيوجينيسيس، فاستنج هايبوغلايسيميا ولاكتيك اسيد، دي اسباب اللاكتيك اسيدوزز لها علاقه ديفكت في الجلوكونيوجينيسيس. فايرال هيباتايتس، خمره مزمنه، امراض وراثيه، ديفيشنسي بتاع الدواء ده، او ميتفورمين اوفر دوز، او سبب اللاكتيك اسيدوزز اوفر برودكشن اوف لاكتيك اسيد. هايبوكسيك تيشوز بزياده بتعمل انيروبيك جلايكوليز بزياده، زي البي دي اتش. تمام موضوع. يعني نقول اول حاجات الكلينيكيه المشهوره كونجستيف هارت فيلير، ريسبيراتوري فيلير، ففي بور اوكسجينيشن للتيشو. والحاجات بقى بتاعت الكيمياء بعد كده، حد كان عايز يجيب كذا حاجه. بي دي اتش ديفيشنسي، اوقف الاكسده الجلوكوز الهوائيه، ما احولش البيروفيك لاستايل كوي، فالبيروفيك يتراكم يحول على لاكتيك ايه؟ اسيد. يبقى انت كده بتقلل اكسده الجلوكوز الهوائيه وبتنقل الى اكسده اللا هوائيه، فطلع لاكتيك. بدل ما تعمل استايل كوي بيروفيك يبقى لاكتيك. بي دي اتش ديفيشنسي. او مرض في خطوات الالكترون ترانسبورت تشين نفسها، فبطل احرق جلوكوز هوائي واحرقه لا هوائي واطلع لاكتيك ايه؟ اسيد. يبقى كونجستيف هارت فيلير او ريسبيراتوري فيلير، التيشو هايبوكسيا، اوفر بروديوس لاكتيك ايه؟ اسيد. وللانيروبيك تيشو لازم يطلع لاكتيك. نيد اي تي بي عشان ارجع الناد اتش بلس بروتون اللي طلع من قلب الجلايكوليسيس للناد، لازم ارجعه الناد عشان ده قليل، فلبس الاتشتين على البيروفيك ايه بقى؟ لاكتيك. فاذا لو باظ البي دي اتش ولا الالكترون ترانسبورت تشين، اي ايروبيك اوكسيديشن باظت، يبقى الاتشتين لازم اركبهم على البيروفيك يبقى ايه؟ لاكتيك. بيحصل لاكتيك اسيد دول مشكله برضه. واحده بتسالني امبارح في التليفون وقلنا لقيت جمله غير كتاب الاسم، مكتوب ان الاسيد الموجود في الدم في حاله اللاكتيك اسيدوز يعني مش لاكتيك اسيد تاني. مش مذاكره، كاتب لكم انا في الورق الطريقه ان اللاكتيك اسيد الاول بيزيد جوه الخلايا، وبعد كده فيروح مخلص على الفوسفيت بافر جوه الخليه اللي هو الصوديوم فوسفيت. فاللاكتيك ياخد الصوديوم يبقى صوديوم لاكتيت، ويتفضل فوسفوريك اسيد، فاللي يطلع بره الخليه فوسفوريك اسيد هو اللي هيعمل اسي دوز. رسمه موجوده عندكم في اللاكتيك اسيد، مش كده برضه؟ بتقول مكتوب كتاب الاسم ولا غريبه قوي. الاسيد اللي بيطلع في البلازما مش لاكتيك، اسيد تاني مش كاتب اسمه، انا رسمه لكم بالفورمولا. فوسفوريك اسيد ده فوسفيت بافر جوه الخليه، صوديوم فوسفيت. اللاكتيك هياخد الصوديوم يعمل ملح صوديوم لاكتيت، ويتفضل مين الاسيد ده؟ فوسفوريك اسيد هو اللي بيطلع في البلازما ويعمل اسيدوزيس بعد كده، مش كده برضه؟ ريجوليشن اوف جلوكونيوجينيسيس،